الخوت، السلام عليكم، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير، صحة وامور جيدة. اولاتها بغيت نقول لكم اسمحوا لي بزاف بزاف بزاف، واسمحوا لي بزاف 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 على هذا المقطع. والله من قلبي هذا المقطع هذا بينتو لكم parce que راح نتذاكر فيه، والفيديو هذا غيكون فيه واحد 10 minutes على هذا المقطع هذا. So انا كجزائري انخلعت، شوكيت. صحافة الصرف الصحي ولفناها، ولكن البارح لحقوا لل stage الاخر. اولا هاد خونا هذا، وماشي خويا انايا، ما يمثلنيش الشعب الجزائري الحر، ni المحبة اللي كاينه ما بيناتنا باش نتفاهموا. على هاد الصرف الصحي اللي شفتوه مورايا، والله ما كنت قادر نكمل الفيديو، ما نكذبش عليكم، parce que لحقوا لواحد ال niveau ديال السخرية. ما فهمتش انايا بنادم اللي يقرا journalisme، ما فهمتش انا كيفاش يدي ال certification، والله ما فهمت كيفاش يدي ال certification تاعو، ولا باش تهضر على هاد les sujets، ولا باش تهين بلاد، ولا باش تحوس تاتاكيها. T'inquiète pas، البلاد الحمد لله راهي مافونسيا. خمم على روحك، خمم على واش كاين في بلادك. كاينين des journalistes هنا تبارك الله عليهم، ونوجه لهم تحية منا، des professionnels. مانيش نهضر لك على les sitcoms، والله ماني نهضر على les sitcoms. Les sitcoms انا ما نجبدهمش كاع، parce que كي تهضر عليهم c'est de la publicité ليهم. Les sitcoms كي تهضر عليهم c'est de la pub ليهم. Mais ولكن كاينين des journalistes هنا اللي عمرهم ما تدخلوا في شغلنا. علاش نتوما رايحين زعما باغيين ديروا ال buzz؟ هذا باغي يدير ال buzz.